معاكم منى مصطفى، تربية متخصصة في تنشئة الأطفال وازاي نفهم أطفالنا بشكل صح وازاي نتعامل معاهم مش نحكم عليهم. اتكلمنا عن المرة اللي فاتت عن صعوبات التعلم وعرفنا يعني ايه صعوبات التعلم، وقلنا الطفل بيكون طبيعي جدا بس بيواجه صعوبة في حاجات معينة. تاني حاجة اتكلمنا فيها عملنا روتين يومي لحياة الطفل بيغير حياته 180 درجة. تالت حاجة اتكلمنا فيها علاج مشكلة النسيان، بس قلنا جزء بسيط منها. تعالى اكملها لك بقى. لو ابنك بيذاكر بالساعات وبرضه بينسى، يبقى الفيديو ده معمول ليكي. تابعيه للاخر عشان هتلاقي كذا حاجه بتغير مفهوم عندك وبتغير حياه الطفل. كانت دايما بتشتكي انا ابني بينسى، ابني بيقعد بالساعات في اوضته بيذاكر ومع ذلك برضه مفيش فايده وبينسى كتير. ايه المشكله؟ المدرسين راحوا سالوها طب انتي بتعملي ايه؟ ايه الروتين اللي هو ماشي عليه في البيت؟ مثلا ممكن يكون في حاجه غلط نصلحها له. قالت لهم لا، ما بعملش حاجه اكتر من ان انا بعمل له ان هو بديله حاجات يقراها ويحفظها ويعيدها. اقرا احفظ عيد، يعني هي بتديله الكتاب يقراه ويحفظه ويعيده كل يوم نفس التكرار، كل يوم نفس الروتين، كل يوم كل يوم كل يوم. بالتالي ان الطفل خلاص اتحول من ان هو كائن بيستنتج وبيفهم لكائن آلة ما بيفهمش حاجه، بتلقنيه وبتحفظيه بس. بالتالي بعد كده هيحصل ايه؟ الضغط هيزيد على الام كل لما تلاقي مدرسه جايه تقول لها انا ابنك ما بيجاوبش معايا، ابنك ما بيسمعش معايا، ابنك مش شاطر في الفصل. بالتالي هي هتبدا تضربه وتبدا تزعق له، وبالتالي هتيجي تقول له في الاخر انت ايه؟ انت غبي، انت ما بتفهمش حاجه، انت وانت اصحابك اشطر منك. الكلام اللي احنا قلنا بيكسر الثقه عند الاطفال، وبالتالي ان هو مش هيبدا يحاول اصلا معاكي. ما بان انا غبي بقى هحاول اعمل ايه؟ بس الحقيقة هنا هو غير كده خالص، هو حفظ بس ما فهمش. بالتالي لو السؤال جاله لافف شوية هو مش عارف يجاوبه. زي مثلا انت حولتيه ان هو فعلا كائن شبه آلة ما بيستنتجش وما بيفهمش. لو قلت له 1+1 هو تلقائي هيقول لك 2. لو قلت له 0+2 هو مش هيعرف يجاوبها. انت ما علمتوش عملية الجمع، هو انت علمتيه بس 1+1 بيساوي 2، انت حفظتها له. في سر هنا تعالي اقولهولك هيغير حياة طفلك. ايه هو السر ده؟ بدل ما تقولي له احفظ الدرس، قولي له احكي لي اللي انت فهمته بطريقتك، وشوفي الفرق بينهم. هيبقى بسيط بس هتلاقي النتيجة بعد كده فرقت معاه جدا وغيرت حياته خالص. في الاول هتلاقي الطفل واقف مصدوم معاكي، مش فاهم انت بتقولي ايه، مش فاهم يعني ايه احكي لي اللي انت فهمته بطريقتك. وهتلاقيه حتى لو قال حاجة هتلاقيه اتلخبط فيها. مع التكرار هتلاقيه قال حتى لو جمل بسيطة او كلمات بسيطة جدا من اللي هو فهمه. تمام. مع بقى كل يوم كل يوم نفس الحوار هتلاقيه خلاص هو بدأ يفهم ويلقط اسرع ويتعلم اسرع من الاول. ايه اللي فرق معاه كده؟ ان احنا قسمناهم. طفل انت بقيتي بتحفظيه فبينسى بسرعة، وطفل بيفهم ويفتكر بسهولة. فبالتالي ايه اللي حصل؟ الثقة رجعت للطفل، بدأ ان هو يحاول مرة واتنين وتلاتة وعشرة عشان يبقى شاطر وفاهم. بدأ يقول انا فاهم. اوقات كتير احنا اللي بنظلم اطفالنا لما بنفتكر ان هم مش شاطرين او ان هم اغبياء او ان هم مش ما بيعرفوش يعملوا حاجة. بس الحقيقة ان احنا هم محتاجين بس حد يوجههم صح، حد يفهمهم صح. جربي الطريقة دي مع ابنك او بنتك وقوليلي النتيجة. وما تنسوش تكتبوا في الكومنت تحت، وما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب للقناة عشان يوصلك كل جديد، وتفعلوا زر الجرس تحت. باي باي.